قلبي شو. والله والله يا جابر، والله لبنان جميل، والله زين لبنان زين، تشعر نفسك وكأنك في التاريخ. والله اي والله اي بالفعل لبنان جنة على الأرض. لولا هالسياسيين ما كناش اغتربنا، كنا بقينا ببلدنا الثاني لبنان. زين زين. بقول لك ما في منطقة بلبنان إلا ما فيها أثرات من حضارات تاريخية مختلفة، يعني إذا تنقلتوا من صيدا لبيت الدين لدير القمر، جبيل، بترون، طرابلس. جد جد زين الله زين زين. أختي في مجال نعذبك قبل ما ننزل بيروت، في مجال تاخذي لنا صورة للذكرى؟ أكيد تفضلوا. عطى عطى موبايل جابر، عطى موبايل. موبايلك يا ناصر. موبايلي يلا، صورته أوضح، صورته أوضح، يلا أوضح صورته. صورة للذكرى، صورة للذكرى لو سمحتي. شو عم تعملوا؟ والله نرفع الثياب من شان الذكرى، تاخذي صورة للذكرى، لأنه إذا عجبتك الذكرى ممكن يعجبك شيء ثاني، وإذا عجبك شيء ثاني ممكن نروح معاملتين نسهر كسليت. ليش جابر جابر جابر, جابر.